السلام عليكم، مرحبا بكم في قناتي مطبخ وروتينات حنين. ان شاء الله هاد la vidéo يلقاكم كامل بخير على خير. من قبل ما نبداو نصلوا ونسلموا على حبيبنا المصطفى، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. كحلوه اخيرة للعيد ان شاء الله جبت لكم بعجينه تذوب في الفم وهشيشه، يعني حلوة النقاش بلا نقاش وتشارك العريان، يعني يجي ولا اروع. شوفوا خياتي، ما عندي ما نقول في هذه الوصفة، يعني وصفه روعه روعه، تذوب في الفم، بنينه، هذيك العقدة طرية طرية، ماشي ما تيبسلكمش. تبعوني للاخير يعني باش تكتشفوا المقادير، طريقه التحضير، يعني تبعوني من الاول للاخير هكا باش يعني تدو كامل النصائح وباش تنجح لكم الوصفة. من قبل ما نبداو نقولوا بسم الله. هنا واش عندنا؟ شوفوا هنا خياتي، ما لقيتش كيله، انا عندي يا كيله صغيرة يا كيله كبيرة في الدار، انا لقيت غير السكريه اللي ساعدتني قست بها. يعني شوفوا الكيله اللي ساعدتكم نتوما. عندنا 3 كيلات rasées، 3 كيلات ممسوحين تاع الفرينة بهالطريقة، ممسوحين تاع الفارينه. نتوما يعني المبتدئات مسحوهم، يعني كيلوهم في كاش عفسه، امسحوهم وديروهم في الغربال. هنا ضروري انه الكيلات ديالكم تغربلوهم تاع الفارينه باش تجيكم يعني la pâte تاعكم خفيفة وهشيشه. هنايا عندنا 3 كيلات rasées تاع la farine هكذا، ولازم هنا ضروري انه يتصيروا. تبعوني مليح خياتي باش تجيكم يعني عجينه هشه وتذوب في الفم. ومن بعد خياتي كي صيرناهم عندنا سكر glacé، عندنا سكر glacé خياتي الكيله نقصوا لها deux doigts سكر، الكيله اللي كيلتو بها نقصوا لها deux doigts تاع سكر glacé. هنا اللي يحب ثاني حلاوة ناقصه، هنا تجي حلاوة معتدلة، والله ما تجي حلوة. اللي يحب يعني حلاوة تاني ناقصه يديروا نص كيله، انا درت كيله ناقص deux doigts. هنا يعني كل واحد وكيف يحب الحلاوة. درت هذيك الكيله نص يعني السكر ناعم، زدت غربلته، درت الرشه تاع الملح. الرشه تاع الملح خياتي رفدوها بثلاث صبعتين باش ما يجيكم صامط العجين ديالكم، كي يجيكم صامط ماشي بنين. ديروا الكيله ديالكم، ديروا la vanille، وديروا نص مغرفه صغيرة تاع خميره كيميائية، خلطوا مليح. عندنا هنايا انا درت للامانة مارغرين، يعني مارغرين من النوعية الجيدة، يجو مخلطه مع الزبدة يعني بنينه. نتوما ديروا السمن، même السمن تجي هايلة، انا ما كانش عندي السمن درتها بالزبده عادي. درت هاد la margarine، شوفوا كيف راهي دايبه دايبه، ramollie دايبه وحكمه روحها وتكون باردة. وكملوا الكيله تاعكم بشوية زيت، لازم كيله سوا، ديروا كيله سوا تاع ليدام وزيدوا لها شوية زيت. نخلطوا مليح هاد، نبسو مليح الفارينه حتى نتحصلوا على يعني تكون شاده روحها. دوك تشوفوا مع الاخير كيف نتحصلوا، لازم تحصلوا على هاد القوام هكا. شوفوا كيفاه يعني تلمت لنا غير بليدام العجينة ديالكم، جوغ ولات كي الغريبيه، تلمت لنا غير بليدام. هنا خياتي نروحو نديرو لها حقها تاع الماء، نديرو لها بين الماء ومزهر، نخلطو بين الماء ومزهر، نخلطو شوية في الكاس ونديرو شوية. شوفوا خياتي هكذا وشوفوا كيف راني ندور غير في العجينة، ما تعجنوهاش باش تقعد لكم العجينة مبسه، ما تعجنوش. شوفوا كيف، شوفوا خياتي، شوفوني انا برك كيف راني غير بصبعتيه، غير بصبعتيه وندور في la pâte، صبعتيه وندور في la pâte. ما تعجنوها، ما تقعدوا تخلطوا فيها بزاف باش تقعد لكم مبسه العجينة ديالكم. شوفوا كيف راني هنا، ما تخافوش هي شوية جارية، دوك تحكم روحها. دوك تشوفوا، شوفوا كيف راني ندير، راني غير ندور وبصبعتيه، شوف ندور وندخل هذاك الماء بصبعتيه بهالطريقة، ما تعجنوها، ما تقعدوا تخلطوا فيها. شوفوا كيف راهي تلمت معانا هاد العجينة. دوك تشوفوا شدوا un bol، شوفوا عبزوها خلاص، راهي ما تتشقق لنا، ما راهي والو. حطوها وخلوها ترتاح كزوج سوايع 3 سوايع، في papier film ولا في sachet وخلوها ترتاح. هنا العقدة ديالنا خياتي درت معكم déjà المرة اللي فاتت العقدة تاع تشارك المسكر. ديروا 2 كيلات تاع كاوكاو يكون محمص ومرحي في الرقيق، نص كيله تاع سكر، شوية قرفه، وعجنوها مليح بالمزهر. هذا ما كان بالك ديروا لها المارغرين ويلا هذيك هي اللي تيبس لكم. عجنوها مليح، خلوها تاني ترتاح تتعسل مع la pâte، وبداو خدموها تاني. من جهة عندي تاني باش نجي ندير تشارك تاني هذاك المنقوش الكعكات، درت تاني الغرس تاني، يعني عجنته مليح بالمزهر وشوية زيت، عجنته حتى يولي طري، ونديرو des boules. هنايا البوله تاع العجين عندنا 35 غرام، و la boule تاع الكاوكاو والغرس عندنا 15 غرام، 15 غرام الغرس والكاوكاو، و35 غرام العجين. هنا شوفوا خياتي، شفتوا معنا في الصورة كيفاه حليت العجينة، حطيت هذاك الاخر ونغلقو bien وندورو ونتحصلوا على شراكة. دوك نعاود معاكم خياتي هكذا. شوفوا الشراكة ديالنا. دوك نزيد ندير معاكم وحده باش تفهموني المبتدئات. نشدو la boule ديالنا اللي وزناها 35 غرام، نحلوها ونستعينوا بال coupe-pâte هكا باش نسويو الاطراف، باش نديروها مستطيله بهذه الطريقة. نحلوها بالحلال تكون رقيقه، نحطوا هذيك la boule نحلوها، دائما نستعينوا بال coupe-pâte ونضغطوا مليح من الاطراف، نغلقوا الاطراف هكذا ونغلقوا هذوك كامل. شوفوا كيف هذاك باش ما تنحللناش في كي يطيبوا، ونضغط ونروليو غير من الطرف، غير من الاطراف، ما تمسوش كامل الوسط باش تخرج لنا bombée من الفوق. وديروا الشراكة ديالكم. شوفوا كيف خرجت شراكة هايلة بهذه الطريقة. او خياتي نسيتو سمحولي، في كي ديروا لي دام ديروا حبه بيض، عباب اللي شفتو في الصورة وانا ما ذكرتهاش، ديروا حبه بيض في العجينة ديالكم، حبه بيض خلطوها مع ليدام. نكتب لكم كامل المقادير في صندوق الوصف خياتي، تلقاو كامل المقادير في صندوق الوصف هكا باش تشوفوا المقادير والطريقة تشوفوها في la vidéo. نزيدو نديرو الكعكه ديالنا بهذه الطريقة. هكا هكذا نغلقو كامل هذوك الاطراف ونروليوها هكذا، نتقبوها جهة نديروها رقيقه وجهه نتقبوها، وندخلو هذيك اللي درناها رقيقه لداخل ونسقموها بهذه الطريقة، تخرجنا كعكه هايلة. هنا اللي عنده الخاطر وعنده la patience نقشوها. انا خياتي كنت مزروبه ولا كنت نصور لكم بك باش ندير لكم الوصفة، ولا عزوج تاع الصباح يعني باش نحط لكم على اليوم الوصفة. يعني ديروها اللي باش تجيكم سهلة الخدمة، ديروها بلا نقاش. دوك تشوفوا معايا. هنا عندنا البيض، 2 بيضات، ضربوهم مليح وديروا لهم la vanille، وعندنا كاوكاو. نديروا هذاك التشارك في la vanille، ما تخافوش خياتي، ديروا تشارك هذاك في البيض وحطوه في الكاوكاو ديالنا وعاودوا ستفوها عادي. خياتي نقول لكم حاجة، ما تخافوش كي تجوا تخدموا الحاجة، ما تخافوهاش كامل، parce que لو كان تخافوها راح تتخرب لكم كامل. الصدموا، خدموا الحاجة بكل حب. كي تخدموا اي عفسه، حلويات، طبخ، عندكم موهبة في الخياطة، خدموها بكل حب. كي تخدموها في هذوك بكل حب تبان في الحبة ديالكم. هذه هي. انا خياتي ما نكذبش عليكم، عشقي وغرامي في الحلويات، الطياب. انا نخدم لكم ونعطي لكم الوصفة بكل حب، لا باه تخرج الحبة شابه، تخرج لي بنينه. نخدمها par amour، ماشي parce que لازم نديرها، لا لا خياتي نخدمها لكم بالمحبة، باش تخرج لي الحبة هكا مفينيه شابه. ما نخدمهاش وانا كره حياتي، parce que ما عادش تخرج لكم الحبة ما عادش تخرج لكم الحلوة مليحة. هنا سخنوا ال four، شوفوا بعد ما كملنا كامل الحلاوي، يعني درناهم في البيض والكاوكاو، سخنوا ال four. كي يحمروا من التحت طيبوهم مليح، يحمروا من التحت زيدوا شعلوا لهم من الفوق، يحمروا خرجوهم يبردوا قدموهم. شوفوا كيفاه جانا، يعني ما تحلاش طاولة العيد بتشارك العريان وتشارك المسكر. يعني ما احلى حلوياتنا التقليدية، بنينه وهيله ويعني وتحمر الوجه. شوفوا كيفاه جانا ما شاء الله حميمر الشباب. شوفوا هذاك الكعيكات كيفاه جاونا ما شاء الله. يعني نتمنىكم تجربوها اليوم على الهلاله، يعني وصفه سهلة، زوج سوايع ساعة ونص وانتم كملتوها كامل، وتفرحوا العيلة ديالكم وتزينوا الطاولة ديالكم. يعني ما شاء الله، يعني مما يعني الزوج سحر بيهم، شرب بيهم قهوة البارح، يعني قال لي جا ما شاء الله. يعني الزوج يحب تشارك العريان وانا نحب تشارك المسكر. يعني شوف هذيك العقدة كيف جات طرية، جيدة في الفم خياتي، يعني جا روعه. نتمنى لكم تجربوها هاد الوصفة parce que روعه روعه، يعني حاجة بزاف بنينه يعني وتحمر الوجه. ما تنسوناش ب j'aime commentaire خياتي، شجعونا ب j'aime، ماكمش كاع ديروا les j'aime، شجعونا ب j'aime هكا باش نزيد نمد لكم وصفات، نزيد يعني نحس تعبي ما راحش خسارة خياتي. بارطاجيو مع احبابكم، بارطاجيو القناة ديالي، و petit commentaire كيطلع ال moral. دوك نوريكم تاني الكعيكات كي قسمتهم معاكم، جاو روعه تاني الكعيكات. شوفوا جات يذوبوا في الفم ذوبان. تلاقاو ان شاء الله في فيديو اخر، مع السلامة وفي امان الله.